السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله راكم كاع غاية وصحتكم لاباس، صحة رمضانكم، صحة فطوركم. اليوم جبت لكم تحلية اللي يبغوها كاع الجزائريين، تحلية ال flan caramel ولا تحلية الكراميل بال banane. سهلة مهله اقتصادية، ما فيهاش مكونات بزاف. كراميل خدمتها في الدار، ال banane درت غير حبه تاع banane، وال boudoir اللي يعرف يخدمه في الدار يخدمه، ولا تشروها هموش غالي. قيل هذا قابسه دير بالك 12,000 ولا 10,000 ولا، والقهوة من الدار. ما تنساوش تخلونا j'aime واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. نبداو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بالمقادير كما قلت لكم، كراميل غادي نخدمها غير في الدار، ما نشري ما نكلف روحي ما والو. درت نص كاس تاع سكر، نحطه كيما هكا يذوب على نار قليله، بالكم عليه هو يتحرق، ونبدا نخلط فيه غير هكا، نرفد الطاوه ولا ونبدا نخلط حتى نحس به ذاب كاع، ما تقعد فيه حتى حبه تاع سكر. نحط المغرف تاع الحطب ونخلطه مليح. عينكم عليه، بالكم ثم بالكم يتحرق لكم، لانه لا تحرق ساقيسوه، ما غادي ديروا به والو. نزيد عليه مغرف كبيرة تاع زبدة ونخلطهم مليح حتى نحس هذيك الزبدة ذابت لي مليح مع كاع المكونات مع هذاك السكر. نزيد رشه ملح اللي انا نعتبرها ضرورية في الكراميل، تعطيني بنه شابه وتعدل لي الذوق. بعد ما تخلطوا لي غادي نزيد هنايا pot تاع ياغورت، هذا flan caramel لكم نكهة بزاف شابه. هذه طريقه انا ما ندير فيها لا حليب لا ماء لا مايزينا لا والو، كيما هكا و ça y est caramel جاهزة تبرد تجي بزاف بنينه. نخلط هذاك الكراميل حتى نحس به كاع تفاعل لي مع هذوك المكونات الاخرى. ça y est نطفي عليه ونديره كيما راكم تشوفوا قدام عيني، نفرغه كيما هكا في bol ولا نديره في طبسي كبير، المهم باش يبرد لي شوية برك باش نبدا ندير في المونتاج تاع التحلية تاعي. نخلطه، شوفوا لي اللون تاعه بسم الله ما شاء الله شباب، ماهوش هذا اللون ماهوش محروق، هذا راهو مليح. نجي هنايا للكريمه، ندير فيها زوج مغارف كبار flan بذوق الكراميل. نتوما اذا كان عندكم، انا عندي هذا تاع شكاره كبيرة، نتوما اذا عندكم الصغير ديروا زوج مغارف. هذه زدت عليهم زوج مغارف كبار تاع فرماج تاع بيدو fondu عادي، ولا كان ديروا تاع حبيبات ديروا 3 ولا 4، ولا ديروا تاع بيدو. درت عليهم بهذيك العلبة تاع pot تاع الياغورت، عبرت وحده تاع شونتيي ووحده تاع حليب يكون بارد، ونخلط كلش مع بعضها حتى تطلع لي الكريمة كيما راكم تشوفوا. هنايا قهوة باردة مرة ما فيهاش السكر، ال boudoir، الكريمة درتها في pochette، في الكراميل ثاني درتها في poche، وال banane قطعته دوائر صغيرة ودرت عليه مليم باش ما يكحلش. نجيب هذاك ال boudoir نغطسه في القهوة، ندير طبقه من الكريمة كيما راكم تشوفوا قدام عينيكم، ندير فوقها ال banane، ومورا ال banane غادي ندير الكراميل هكا باش تعطيني ديكور شباب. المهم حاولوا انكم الكراميل كي ديروها توصلوها للحواف باش تبان لكم طبقه تاع كاطو، طبقه تاع كريمة، وطبقه تاع كراميل. ونفس الشيء نعاود ندير طبقه تاع boudoir هكا، نغطسه وندخله ونخرجه في القهوة. كما قلت لكم غادي تعدل لي ذوق الكريمة، ما غاديش تجيكم حلوة بزاف لانه راه فيها الفرماج، وعلى بالكم باللي الفرماج ينقص من الحلاوة. الا ما عندكمش هذا الفرماج تنجموا ديروا ياغورت طبيعي، ولا تنجموا ديروا هذاك fromage régime ولا petit suisse ثاني يجيكم شباب البنه. ثاني كما قلت لكم الفرماج ما غاديش تجيكم حلوة اللي تقهم، تجيكم حلوة مليحة، يعني راها معاها هذاك ال boudoir مغطس في القهوة المرافة، حلاوة طبيعية معتدلة. ولا للناس اللي ما تبغيش الحلاوة بزاف تنجموا كاع تستغناو على ال flan اللي درناه الاول، ديروا غير الشونتيي مع الفرماج مع الحليب طلعوهم. ودرت من الفوق كيما شفتوا درت ال banane ودرت طبقه تاع كراميل. هنايا نفس الشيء كيما درت الاول. المهم مثلا نتوما مثلا ما بغيتوش ديروها هكا في les verrines فردية، تنجموا ديروها في ال moule الاسطوري اللي على بالي كاع راه يكون عندكم ال moule الاسطوري، كاع الجزائريين راه عندهم. ديروها في ال moule الاسطوري عائلية، ولا ديروها في اي moule عندكم تنجموا ديروه. انا بغيت نديرها هكا كل وحده يدي الحق تاعه. جاتني كيما راكم تشوفوا هادو 6 تاع الوردات وزوج كؤوس واحد اخرين. جات كريمة زاكية الله يبارك، ال boudoir غير حبه تاع banane ما كثرتش بزاف. هادو هما الشكل النهائي تاعهم. بالنسبة. لهذا ال verrine اللي راه فوقها الكراميل بزاف، فاختي ما تاكلش ال banane فما دارتش فيها ال banane، درناها لها غير كيما هكا بلا banane، والاخرين اللي فوقهم ال banane ça y est هادي تاوعنا كاع. هذو هما les verrines. شوفوا كيما قلت لكم هادو 6 تاع الوردات مع زوج من هذوك الكؤوس داروا لي كمية الله يبارك. كيما قلت لكم تنجموا اذا بغيتوا ديروها هكا بحجم عائلي ديروها في ال moule الاسطوري، ولا ديروها في اي moule يكون عندكم حجم تاعه متوسط، ولا اذا كان عندكم زوج حبات تاع banane ديروها في moule كبير هكا، parce que هذا التحلية كيما على بالكم وال moule الكبير يديكم ال banane. بهذا شوفوا لي الشكل تاعها، شوفوا لي الطبقات، surtout كي تبرد تجيكم ما شاء الله. يعني شوفوا لي هنايا كيفاش راهم باينين هذوك الطبقات. قلت لكم ركزوا كي تولوا ديروا في الكراميل ديروا في الحواف، شوفوا كيفاش راها سايحه من الحواف على ال boudoir، طبقه بيضاء طبقه boudoir طبقه كراميل، وهي جاية شكل بزاف شباب. هنا كيما راكم تشوفوا بعد ما بردت هنايا ما نسيت باش نصورها لكم فوق potager ولا، فهنايا كي جينا ناكلو فيها شوفوا لي قدام عينيكم، خلوها برك تبرد، هذيك الكريمة تزيد تحكم روحها، هذوك الطبقات يزيدوا يبانوا، هذيك الكراميل ثاني تحكم روحها، تجيكم نتيجة بزاف شابة وتحمر الوجه، خاصة ديروها في السهرات ولا اللي عندهم الضياف في السهرات يجوهم تحمر لكم وجوهكم. بهذا نقول لكم تهلاو في رواحكم، ما تنساوش j'aime على la vidéo.